أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من खौफ। अब इसको अच्छे अंदाज में इस तरह पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिईलाफ कुरैश إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم